مرحبا بكم. عادة ما تمزح الأشخاص مع بعضهم البعض في أنها ستصبح السيدة التي سيأكلها حيوانها الأليف، وكل هذا يبدو مزحة وسخرية حتى يحدث في الحقيقة. فهناك العديد من القصص التي حدثت لأشخاص يربون تلك الحيوانات الأليفة، وانتهى بهم الأمر بقتلهم وأكلهم على يد هذه الحيوانات. وفي بعض الأحيان لا تنتظر تلك الحيوانات حتى يموت أصحابها كليا قبل البدء في نهش أجسادهم. لهذا ابقى معنا لمشاهدة 8 حيوانات أكلت أصحابها بطريقة لا يصدقها أحد. ثامنا، النمور الأليفة. سينيثا لي غامبل سيدة تدير مركزا للنمور المهددة بالانقراض، ويعتبر ملاذا آمنا لكل من الفصائل تلك. كانت السيدة خبيرة بسلوك النمور، وتعتبر نفسها على دراية تامة بكل أنواع أدغال الغابات. عادة ما تأخذ تلك النمور لكي يشاهدها الجميع وإخبارهم بأنها في طريقها للانقراض. ومرات عديدة اصطحبت تلك النمور بدون سلاسل لتقييدهم، لكنها لم تكن تعلم أنه بعد كل هذا الوقت الذي قضته مع تلك النمور سيأتي واحدا منهم ويفترسها. ففي يوم من الأيام وأثناء تواجدها في مركزها بولاية مينيسوتا، تركت باب إحدى الأقفاص مفتوحا لنمر بنغالي، وعادة ما تستخدم تلك الأبواب لحماية البشر من هجمات تلك الوحوش. ولكن كانت سينيثا سيئة الحظ، وفجأة هجم عليها هذا النمر حتى أنهى حياتها، واعتبر البعض أنها حادثة فريدة من نوعها. سابعا، كلب البيج المفترس. بالرغم من مظهره القبيح إلا أنه لطيفا، ولكن لا تشعر بالشفقة تجاههم كثيرا، لأنه عندما تزداد الأمور عن حدها سيفعل أي شيء من أجل البقاء على قيد الحياة. وأي شخص يقوم بتربية تلك الكلاب يعلم جيدا أن هناك القليل من الأشياء غير محببة لديهم لأكلها، واللحم البشري ليس من ضمن تلك القائمة. ولكن في يوم من الأيام في ولاية نبراسكا، كان هناك رجل يعيش مع كلبين يدعى هاري وسالي، وعندما بلغ سن 51 قام بالانتحار بقتل نفسه عن طريق وضع بندقيته في رأسه. ولكنه نسي شيئا مهما، عدم إخبار جيرانه بأمر تلك الحيوانات لإطعامهم. فبعدما انتهى الطعام الذي وضع سابقا لهاري وسالي وبدأوا بالجوع في الأيام القادمة، حتى انتهى بهم الأمر أنه لا مفر أمامهم سوى إيجاد الطعام. فقاموا بأكل جثة مالكهم المنتحر. بدأوا أولا بأكل جانبي وجهه ثم الجمجمة حتى وصلوا إلى المخ. ونظرا لاختفاء مالك هذا المنزل لعدة أيام، بدأ جيرانهم في التساؤل عن سبب غيابه، فقرروا الذهاب إلى منزله، وما وجدوه كان مرعبا بالطبع. فأجزاء من جسده ورأسه تم أكلها. سادسا، الثعابين الأليفة. تعلمنا بعد مشاهدة فيلم الأناكوندا أن الثعابين تعد المخلوقات الأكثر رعبا في العالم، فلا يجب تسميتها بالأليفة. وعلى ما يبدو أن هناك عائلة بفلوريدا لم تتعلم هذا الدرس الثمين جيدا. ففي عام 2011 توفيت طفلة تسمى شينينا تبلغ من العمر 2 عام نتيجة ثعبان عائلتها. ويبدو أن هذا الثعبان كان لديه نظام غذائي متضارب، وأنقذت هذه العائلة طفلتها من هذا الثعبان البالغ طوله 8.5 قدم مرات عديدة، وعلى الرغم من عدم إضراره بأي شخص من قبل، ولكن هذه المرة كان الأمر صعبا، وقرر أكل ما لم يؤكل. نعم، أعني أصحابه. فهرب من صندوقه وضل طريقه إلى غرفة شينينا للقضاء عليها وإنهاء حياتها. وبعد ذلك وجد الثعبان بوزنه الثقيل، فاكتشف الأمر. وفي النهاية وجهت التهمة لوالدي الطفلة بالقتل الغير متعمد وإساءة الحيوانات، لأن الثعبان كان غير قانوني وفقا لقوانين الاتحادية والولايات. خامسا، الشمبانزي ترافيس. أعتقد أنك سمعت عن هذا الخبر الذي ذاع أمره في عام 2009. ويعد هذا الشمبانزي ممثلا مشهورا، ظهر في عدة برامج دعائية منها ذا مان شو وذا مومري بوف شو، وكان معروفا عنه بأنه ودودا، فنراه يتصافح باليد مع رجال الشرطة ويتسلم الهدايا من الأشخاص التي تقابله، وكان رمزا دعائيا لشركة مولاكا. ولكن العديد من الأشخاص لديها الفضول في معرفة هل كان ترافيس عدائيا جسديا ضد الأشخاص أو متى ستنتهي تلك الأحداث. يبدو أن شارلا ناش ستكون صاحبة الحظ السيء في هذا الأمر. ففي عام 2009 تم الاتصال بشارلا من قبل صاحبة هذا الشمبانزي لمساعدتها في الإمساك به بعدما حاول الهروب من منزلها. وعندما وصلت ذهبت إلى الخارج بإحدى ألعاب ترافيس،
وعندما شاهدها مع لعبته هجم عليها وحاول أصحابها إبعاده عنها. وبعد دقائق من فشلهم قام أحدهم بجلب سكين لطعن ترافيس، ولكنه لم يستسلم وحتى اتصلوا بالشرطة. في أول الأمر ظن رجال الشرطة أنه اتصالا مخادع، ولكن بعد سماع صوت شخص يصرخ هرعوا وأطلقوا النيران عليها حتى هرب مسرعا إلى قفصه. ولكن كان الوقت متأخرا لأنه شوه وجه شارل كليا، ولعلاج هذا التشوه قاموا بوضع عقار زانكس، ولكن كان له أثرا سلبيا. رابعا، فرس النهر هيفمري. ماريوس ألسو مزارع في جنوب إفريقيا، اشتهر بتربيته لحيوانات غريبة في مزرعته الخاصة. واحدا من تلك الحيوانات كان فرس النهر، وتكفل بتربيته منذ أن كان عمره 5 شهور. وقال العديد من الأشخاص أنه كان يعتبر بمثابة ابنه، والتقط صورا له وهو يركب على ظهر هيفمري. ولكن ما حدث كان مفاجأة لدى الكثيرين، وخاصة أن هيفمري كان صديقا لماريوس منذ عدة سنوات، ولم تذكر له أي حوادث عنيفة. ولكن في عام 2011 تم العثور على جثة ماريوس ملقاة في النهر الذي يمر بمزرعته بعد هجومه عليها وسحبه لأسفل المياه لعدة مترات لإكمال هجومه عليها. ولكن كان ماريوس فاقدا للحركة وامتلأ جسده بالعديد من الجروح. ويقال أن ماريوس كان ذاهبا لإطعام هيفمري، ولكن يبدو أنه كان جائعا جدا جدا. ثالثا، هيربت وجين والدن. تحكي هذه القصة عن أم وابن يعيشان معا في نورث ويسترن ببنسلفانيا. جين تبلغ من العمر 94 عاما، فلم تكن قادرة على رعاية نفسها، لهذا قرر ابنها هيربرت البالغ من العمر 74 عاما رعايتها، لكنه لم يقم بأفضل واجباته، فكان المنزل فوضويا وتملأه القمامة في كل مكان. وقريبا ستسكنه الحيوانات الأليفة وخاصة القطط. وهذا ما حدث بالفعل، وانتشرت الفيروسات العديدة من حولهم. وفي يوم من الأيام أصيب هيربرت بأزمة قلبية حتى توفى، فأصبحت جين وحيدة لا أحد يرعاها. وأكد الجيران أن هذا المنزل أصبح كالمهجور، تملأه القطط فقط مع هذه السيدة العجوز. وأصبحت القطط تتغذى على النفايات الموجودة بالمنزل، فلا يوجد مصدر آخر للطعام غير هذا. وحتى وصل بهم الأمر لأكل السيدة العجوز جين، ولحقت بابنها هيربرت. ثانيا، الخنازير البرية. تشتهر مقاطعة كوز بالملاعب والحلبات الأسطورية لستيف بروفنتين، وكان هذا حتى امتلأت المنطقة بمجموعة من الخنازير القاتلة. تيري فانسي غارنر مزارع محلي قام بتربية عدد كبير من الخنازير في سنوات قليلة، وذكر أنه يمتلك واحدا من أكبر الخنازير الذي بلغ حجمه 700 باوند، أي ضعف حجم الخنزير العادي مرتين. وفي إحدى الليالي أخبر تيري زوجته بأنه ذاهب لإطعام الحيوانات وسيعود في غضون دقائق. ومرت عدة ساعات ولم يعد، فذهبت زوجته للبحث عنه في المزرعة، ولكنها لم تجدها. لذلك استدعت رجال الشرطة، وعثرت الشرطة على نظارة تيري، وبعد ذلك وجدت بقايا جثته بحظيرة تلك الحيوانات بعدما أصيب بأزمة قلبية مميتة أودت بحياته. ونظرا لعدم تحرك جثته اعتقدت تلك الخنازير أن جثة تيري هي طعام لهم فالتهموها. أولا وأخيرا، الجمل الغرامي. هذه القصة تبدو واحدة من أغرب القصص عن الحيوانات التي أكلت أصحابها. فكان هناك مجموعة من مربي الماشية يعيشون في بريسبان باستراليا، وكان لديهم بعض الجمال، وكان من بينهم واحدا مسالما ويخضع لصاحبه بمجرد لمسه فقط. لكنه في إحدى الأيام هاجم هذا الجمل الغرامي زوجته محاولا مضاجعتها، وقضى عليها حتى توفيت. وبعد ذلك وجد جثتها المغتصبة، ففهم ما حدث على الفور. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.